كده ممكن تنامي تقفشي فيا. قفشي يا ماما اقفشي فيا اهو. ارفعي رجلك على رجلي. طيب استنى اهو. امسكي كويس. طيب امسكي اطلعي فوق شويه. اطلعي فوق شويه اهو. ايوه امسكي كده. انت عارفه حضرتك اوكي بالراحه. خمسه حلو ضغط. مالك كده يا ضغط؟ ضغط ماله بضغط؟ ده الدور جامد.